السلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم الفيديو مختلف البنات، شاركت معكم الفيديو من عند العطار. ضروري البنات، هاد الايامات ضروري ما كتصاوبي سلو الشباكيه. جيت هنايا عند العطار اللي هو اللي كنتقدم من عنده في اناسي، معروف البنات، حمزة الشيضمي، بالسلعه ديالو اللي كتكون نقية وما فيهاش التراب وما فيهاش ديك التنقية اللي كتكون في هذا، ما فيها لا غبرة البنات لا والو، سلعته تبارك الله نقيه. وقلت علاش لا ما نشاركش معكم المحل اللي كنجي نتقدم منه البنات. غير جيو سولوا في اناسي على حمزة الشيضمي، راه ورا ال commissariat ديال اناسي البنات، راه عنده السلعة نقية وداك الشيء top. حتى البنات اللي بغى العسل ديال الدار مصوب على الدار، الدقيق محمر البنات واعر. هذه من نهار سكنت في اناسي البنات وانا كناخذ من عنده اكثرية الدقيق المحمر البنات، راه واعر بحال محمراه في الدار واحسن، وكتسهلي عليك حتى الشغل البنات، كيسهل عليك. كيف كتشوفوا معايا راه المحل عنده البنات كبير، واللي بغيتيها راه موجودة عنده. عنده حتى داكشي ديال عيد الميلادات، حتى من بعد نصور لكم المحل الاخر اللي معاه، واللي بغى يصاوب داكشي ديال الضيافة الدهاز راه كلشي عنده البنات. خليكم معايا في الفيديو ما تمشيو فين، ندير لكم غير جولة بنات خفيف ظريفة وانتم معايا. بالنسبة للبنات اللي ساكنين في اناسي ولا اللي متبعيني، بغى اي معلومة على هادشي ديال les buffets الضيافة، راه غنخلي لكم النمرة ديالو في صندوق الوصف البنات. اللي بغى يطحن سلو العطريه البنات راه كتجي عنده، طحنيها على يدك تنقيها، راه عنده كل شيء البنات زوين. كيف قلت لكم راه غنخلي لكم النمرة ديالو في صندوق الوصف، وتسناو معايا البنات فيديو الجاي راه غنشارك معكم فيه البرايوات ديال اللوز، غنشارك معكم سلو. خليكم مع الفيديو تشوفوا هذا الشيء القوام اللي خديت من عنده البنات. نتمنى هذا الفيديو البنات يكون خفيف ظريف على قلبكم، تسناونا في الفيديو الجاي. ما تنساوش البنات الى عجبكم الفيديو ديروا like، تابوناو في القناة، تفعلوا الجرس باش يوصلكم كاع الجديد. نتمنى تقبلوا على هذا الفيديو، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.